الأفاضل جميعا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل بدء معركة الطف بليلة واحدة، محطتي الأولى، قبل بدء معركة الطف بليلة واحدة جاء نهري العلقمي متنكرا بزي امرأة ووقف بباب خيمة السيدة رقية سلام الله عليها. فعندما خرجت السيدة رقية قالت له: من أنت؟ قال لها: أنا نهر العلقمي. ما الذي جاء بك؟ ما الذي تريد؟ قال لها: رقية بخيمتك ضميني من عباس. رقية رقية بخيمتك ضميني من عباس، أنا دخيلكم ضميني طميني سويني حبل للخيمة ماكو اشكال، عوشية لعلي السجاد سويني بس لا انذبح ما بي قطرة ماي، لا مد لا جزر ظليت شوفيني، إذا موجودة جربة بخيمتك ما أفوت، نفس عباس بيها وخاف يشويني. رقية بخيمتك، رقية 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 بخيمتك، رقية رقية بخيمتك ضميني من عباس، أنا دخيلكم ضميني طميني سويني حبل للخيمة ماكو اشكال، عوشية لعلي السجاد سويني بس لا انذبح ما بي قطرة ماي، لا مد لا جزر ظليت شوفيني، إذا موجودة إذا موجودة جربة إذا موجودة جربة بخيمتك ما أفوت، نفس عباس بيها وخاف يشويني، اشعليني بخور بجسمي ريحة خوف بس من انطفي، اشعليني اشعليني بخور بجسمي ريحة خوف بس من انطفي كل ساعة اشعليني، مو عندكم طفل سويني زين قماط، مو عندكم طفل سويني زين قماط، وإذا بي قصر من دجلة شمليني زين اقرع على راسي بالكصير تراب، وربك من مرض كل ما يشفيني، ما عندكم علق بي ريحة من حسين أشدن على زندي وما يحاكيني. البطاقة الثانية.